صباح الخير ولا مساء الخير عليكم، واش راكم خياتي؟ والله غير توحشتكم. واش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. راني عارفه بلي طولت الغيبة، mais كيما تعرفوا ما كنتش في داري. وانا يا خياتي شوفوا كي نكون في داري ندي راحتي في التصوير، على بها ديما ما تلقونيش نصور لكم soit في دارنا soit وين ما نروح ما نصورش. على كل حال علاه ما نديش راحتي؟ ندي راحتي غير في داري يا اختي. وثاني يا البنات هاد المرة ملي جيت راني واقيلا واحد 5 ايام يا خياتي، ولدي راه يبوجي بالبزاف، ما قعدش كيما مين كان صغير كنت normal نخليه يرقد ولا عود راه يتفرج ولا كاش حاجة، ولا يبوجي بزاف. tellement راني جاي كشو راني شريت له مشايه هاوليك و même رابطتها ويبغي يتبع هذاك ال support تاع التليفون يا خياتي. خاطر جاية اذا شفتوني غبت شهر شهرين عارفوا خياتي ال support تكسر. شوفوا هنايا لبست العجار تاع ماما، كيما تعرفوا ماما وصلتني ديما على كل حال ما تخلينيش نروح وحدي. ايا قلت والله غير نلبس الحجار تاعها ونصور. صحاب الانستغرام قالوا لي الجميع اللي تعيش في الصحراء دير العجار، مانيش عارفه علاه. وقلت لهم بلي هاد العجار ماشي تاعي تاع ماما، ما انا ما نديروش. ماما كي شغل من الصغر ملي تزوجت وهي ديرو، وحد الان توفى بابا ومازالها ديرو على كل حال وما تنحيهش. السما قلت والله غير نصور معاكم وقولوا لي كيفاه جاني. والله غير العجار سترة خياتي، قسما بالله ماشي عيب زعما وحده دير العجار، والله ما عيب خياتي قسما بربي. هادو الحوايج كامل سترة. وثاني نميهم لهنا وخلاص. كيما تعرفوا خياتي انا الحاجة الاولى اللي نديرها كيما نجي و déjà راكو والفتوني من قبل. شوفوا على كل حال نرقد انا وماما في الصاله، كيما تعرفوا الصاله déjà خاوية فيها يا ربي زوج مطارح وكاش ما ندي هنايا المطرح تاع ولدي نفضوه خلاص ونديه ورانا رقدنا. بصح من ناحية هاد ال chambre ما نخربش فيها حتى نفضها مليح مليح، كيما تعرفوا فيها اللوح وحاجه تاع اللوح ديما كي شغل تلم داك الحشرات وكاع، سما حتى نفضها مليح مليح ونسيقها ونمسح كامل الغبرة وننفض كل حاجة في بلاصتها باش نقدر نحط وليدي، وثاني باش انا كشغل نرتاح فيها وكاع. هذه خياتي كيما تعرفوا هنايا الحوايج اللي جبتهم خياتي رميتهم كامل هنايا فوق السرير تاع ولدي. شريت له الحوايج تاع العيد، على كل حال انا شريت له لبسه وماما شريت له لبسه، ربي يخليها لي ان شاء الله وربي يحفظها ان شاء الله، وربي يحفظ لكم جميع الامهات واللي موتى ربي يرحمهم ان شاء الله. من بعد نصور معكم ان شاء الله قش العيد نتاع ولدي اذا كنتم مهتمين. واذا كنتي اول مرة تشوفي القناة تاعي ما عليكش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس هكا باش يوصلك كامل جديد. وثاني البنات ان شاء الله دوك ذو الايامات نبداو في تحضيرات رمضان، دوك برك كشغل ننظم حسابي وننظم وقتي. كما قلت لكم ولدي راه يزغد بزاف، كشغل لازم نعرف كيفاه ننظم وقتي وكاع. ومن بعدها نديرو ان شاء الله تحضيرات رمضان. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. هذه يا خياتي، وراح نعطيكم واحد الفكرة برك. شوفوا كي تكونوا تخملوا اي حاجة ولا احكموا سله، parce que باينة كي تكونوا تخملوا باينة راح تفرزوا الحوايج حاجاكم الموسخين والحوايج النقيين. سما الحوايج هذوك الموسخين كامل تكون سله قدامكم، ارموا برك باش هكا، باش كيما نقولوا ما تعاودوش من بعد تفرزوا وتخلطوا كامل الحوايج. لا لا، مادام راكو في chambre افرزوا الحوايج الموسخين وحوايج نقيين خلوهم اطوهم اذا كان عندكم الوقت، ما كانش عندكم الوقت لمدوهم كيما هكا شغل كوروهم كيما اختكم تيتوشا دير، ارموهم برك في بلاصة هكا ولا فوق كرسي ولا، باش كي تكملوا كامل شغلكم وتجمعوا تبان لكم هذيك الحوايج تجمعوا طبقوهم تطووهم. هذه هي. والحوايج الموسخين تاني حكموا السليلات تاعهم. انا الحاجة اللي ما عجبتنيش في السرير تاع ولدي خياتي شتو واسمه normalement عندي جولق ما قاسمينش كون دايرين les contreplaqués، parce que على اي حاجة كيما نقولوا مثال couverture، مثال حايف، مثال اي حاجة تاع ولدي نرميهم تما، كي شغل نخبيهم تما نطويهم ونخبيهم، كي شغل نخدم كي شغل نستعملو كيما ال couvre، راكو فاهميني. سما ما كانش mais نقدر انايا وكان نبغي نقدر نديرلو واسمه، نقدر نديرلو هكا لوحة ولا نجيب كيما نقولوا contreplaqué ولا، mais قلت للزوج والزوج ما نساني ولا ما صابش ولا العلم عند الله. شوفوا هنايا كل حاجة بدلتها غير les اللي ما بدلتوش، mais اذا كتب ربي سبحانه من بعد راح نبدلو. وهنايا كيما شفتوا انا ديما دايرة هاد السلة نرمي. وشوفوا خياتي الحوايج كي نكون نخمل الحوايج كيما قلت لكم ما نطويهمش ولا نخليهم فوق الكرسي قدامي، كي نكمل كامل شغالاتي ونحس روحي راني مجمعة هانيه ما عندي حتى حاجة نولي نطويهم. هذه هي خياتي. وكيما قلت لكم، شوفوا كيما حكيت لكم المرة اللي فاتت، قلت لكم اني déjà شريت هادو les couvre-matelas وما ندمتش عليهم خياتي، mais خرجت لي وحده على وحده. هذه اللي كنت تشوفوا فيها، هذه ال noir اللي راني نفرجها، خرجت لي لاباس بها، même دافيه وغليظه، même لاستيك تاعها يحكم في الماطله. بصح هذيك ال rose اللي شفتوها، كيما نقولوا لاستيك تاعها بارد، كيما نقولوا ما يحكمش. اذا كيما نقولوا نبغي واسمه شغل مليحة نستعملها في الربيع، شغل نصيبها مانيش خاسرة فيها، بصح لازم نعاود لها لاستيك. mais كي نعاود لها لاستيك لازم نهبطها للدار ويريقلوها لي وكاع. mais كيما تعرفوا اختكم كرهت الثغل، كل ما تقول هاد المرة خلاص، هاد المرة نمشي خاويه، تلقى روحها هاد المرة دات زرده حوايج. وكي تجي تاني يا البنات نجيب زرده دوزان، شتو زرده دوزان يا خياتي يا خياتي، سكتوا برك سكتوا. في خاطري امنيتي برك خطره نمشي خاويه، نمشي ونجي خاويه، mais هذه jamais صرات وما تصراش. هذه يا خياتي. هنايا كملت مسحت كامل الغبرة كما شفتوا. بناحيه الطاقة كان الزوج déjà كيما نقولوا كانت فاتت واحد الغبرة كارثه، سما كان déjà الزوج فوت عليها غسله وكاع، صبتها نقيه. قلت لكم باقي لي برك ال rideau، نحيه نغسلو ونركب الاخر، ولا نحيه نغسلو ونركب هذا، ما على باليش، parce que هذا حسيتو جاني مع الشومبرا. والفيديو اللي من موراه اذا كتب ربي سبحانه راح ندير لكم قضيان تاع رمضان، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. على كل حال انا كي راح نشارك معكم هذا القضيان ما بقاليش، بقى لي حاجة 5% ولا 10%. دوك نقول لكم باللي شا ما شريتش باش تاني تكتبوها في القائمه، parce que كاين اللي مازال ما شراش وقالوا لي تيتوشا شاركي معنا المشتريات نتاعك. على كل حال انا شتو، على كل حال كثرت بزاف، mais خياتي انايا ما قويتش كيما نقولوا، وكل عام ما نقويش. على كل حال من ناحية الماعين ما شريتش وما على باليش est-ce que نشري ولا لا، لا العلم عند الله. كي كملت ومسحت الغبرة يا البنات، رحت واسمه رحت la coiffeuse، نحيت هذا الدويه، déjà كنت مخليتهم انا la coiffeuse تاعي برعاية الدوا، نزينها بالدوا كاش كيما الدوا. شوفوا خياتي، نحيت هذا الدواء كيما نقولوا déjà كنت مخلياته كيما قلت لكم هنايا، ما ديتوش معايا. سما عاود جبت دواء جديد لوليدي، سما هذا الدواء اللي ترمى ارميتو، واللي فات وقته ارميتو، parce que كاين واحد الدواء يا البنات شهرين برك وترمي. وهذاك البنات هذاك اللي يتخلط، هذاك اموكسيلين، هذاك اللي تزيدوا فيه الماء وتتخلط، هذاك ما يفوتش 5 ايام، 5 ايام بعدا يولي يصفر. و même كاين واحد الدواء عنده 20 يوم، même هذا يتخلط بصح ماشي amoxicilline. المهم الدواء هذا اللي يتخلط ما تقووش به بزاف، ما تخلوش بزاف يا ربي، 5 ايام، 10 ايام maximum، هذا هي. و même كيما نقولوا كي تبغوا تشرو سقسوا pharmacie، يقولوا له هذا الدواء شحال يقعد معانا. من ناحية هذيك القطرة وكاع انا كنت قريتها، قال لك كي تفتحيها شهرين وترميها. سما رميت كامل هذوك الحوايج، وكنت déjà قلت لكم جايبه دواء خبيته من جهة واحدة اخرى، هذه هي. ورحت نمسح هنايا la coiffeuse، وحمدوا لي. شوفوا يا خياتي، كنت نحوس على sérum salé بفارق الصبر، شفتوا بفارق الصبر بفارق الصبر، كيما تعرفوا نخدم به لوليدي، mais ما صبتوش. شوفوا ريقي نشف، ريقي نشف وانا نحوس عليه، حتى شريت واحد ال sérum tellement اني خليته في دارنا ما جبتوش، راني نسيتو من كثرة الدوزان بزاف، ما قدرتش ça y est، ما قدرتش ندور من داري. شوفوا خياتي، كي نبغي نروح ندور كامل على الجوالق، ش نسيت ما نسيتش، ندور على الخزانة، ندور على الشنابر كامل، نروح للكوزينه كاش ما شريت حاجه، كاش ما شريت مايزينا خدمت لهم ونسيتها. نضحك معاكم خياتي، mais كان عندي الثقل، ما درت ما حوست، كيما نقولوا قلت ça y est، غير الحوايج هذو اللي راني دايتهم خير وبركه، parce que كون ندور نلقى شحال من حاجة ناسيتها. هذه هي. سما قلت لكم كي صاب الزوج ال sérum salé جاب لي زوج واخيرا، mais كيما نقولوا تمنيت، قلت له كان شريت برك هذاك السيروم هذوك الصغار salé هذاك الصغير، خاطر السيروم بالخف يفسد، بالخف يفسد، كيما نقولوا كي تفتحيه وكاع ما غاديش نخليه مده طويلة، même هو راح نرميه ما نخليش مده طويله. سما معليش خير من والو. هذه يا خياتي. وانا مسكينه هذه la table de nuit اللي راها كيما نقولوا كل خطره نبدلها بلاصة، خطره من خطره من خطره من كل خطره نزروطها في بلاصه. وليت يا خياتي ما نكذبش عليكم وليت نرفد فيها كشغل مانيش دايرتها تما، بدلتها بلاصه، وليت نرفد فيها واسمع الكوفيرتات كي ننفضهم الصباح وكاع، même نطويهم ما نخليهمش فوق السرير خياتي. وليت نخليهم فوق la table de nuit، ما كان اللي يجيني، ما كان حتى حاجة، سما نخليهم فوق la table de nuit بلا ما ربي يفرج وسكننا سكنه نتاع بلاكار. والله الله وتيتوشا تولي تزوخ عليكم وكاع. شوفوا خياتي، والله والله مهما نكون، مهما الاخر، والله ما نزوخ. انا هذه هي طبيعتي، كيما نقولوا انسانه متواضعه، نحب الناس المتواضعين. هذا ما كانش بغيت تدي من هذه الدنيا، ما تدي منها والو يا خياتي، والله ما تدو حاجة منها. هذه هي. شوفوا هنايا هذا ال support راه قريب يتكسر، اذا شفتوني غايبة عرفوا باللي عبد الرزاق هرس لي ال support تاع التليفون. هذه هي. هنايا كملت هاوليك la chambre كيفاه، هاوليك normal خملتها نفضتها كيما نقولوا عادي، كيما انا ندير شغلي، كيما نتوما ديروا شغلكم. برك بغيت هكا نشارك معكم هذا الروتين. mais كاينه اللي تعجز وكاع تقول لك ها واه نوض دوك نخمل chambre تي، هيا نوضي دروك خملي chambre تك. من ناحية التنظيفات تاع رمضان مازال ما بديتش يا اختي، والله مازال ما بديتش. هادو الايامات ان شاء الله نبدا التنظيفات تاع رمضان. هذه هي، ومع السلامه، نحبكم ونموت عليكم.